معاك غير الروتين، ما بديتوش معاك الصراحة من الاول. جيت البنات مدروكه من الخدمة، صافي جيت نيشان عجنت هي الاولى البنات، راه تبان لكم العجينة غسلتها، عجنت العجينة صيفطتها البنات، قرصتها وديتها للفران، وصبنت واحد جوج دورات البنات، طلعتهم نشرتهم، وحيدت البنات الريدويات ديال الكوزينة، حيدتهم كاملين البنات هادو اللي كنكون دايرة هنايا، حيدتهم درتهم اختي تصبنوا هما والزيوفه، دوزتهم هنا. غتبان لكم الكوزينة راني تقريبا قريبا ساليه، غسلت الميعنات البنات وحتى الكوزينة كاع، وحتى الثلاجة ها نتوما ضربت لها مسحه كاملة صافي. مسحت الفريكو البنات، ماشي مسحته، حيدت منه غير هادي، هي تبان لكم هادي حيدتها البنات كتحيد صافي، وضربت لها غسله ومسحته هكا شوية من الفوق، ايوا صافي. ومسحت اللي جا هكا من هنايا، ضربت لها مسحه كاملة، مسحت داكشي اللي عندي تما صافي. وحيدت اختي هادشي تفرنس مسكين. هادشي البنات انا راني مخمله تحت من هادو، ضربه لهم تخميله من تحت. شوفوا البنات ها انتم، درت التصبينه الاولى وخرجت وطلعت، شوفوا الميوهات، الروبيني اختي كيسيل صافي. راني المهم هادي غادي نصبنها، والاخرين البنات راه كنت مصبناهم غير كينشفوا، غير كينشفوا. غادي نضرب السيقه دابا للدار ونهبطهم صافي. ومسحت اختي هنا هاد الحبيقات، حط زعما راهم حيين، زعما راه حيين، وحطيتهم تما باش ينوضوا. غادي الميكا دابا جبت الحبيقات مسرح عندي البنات. هاد الوريده هادي راها طويلة تما، كاين كنسقيها هكا من الليل واخا مسكينه ما بان ليا فيها سقا. المهم البنات قطعت هنايا شوية ديال الدنجال، بنتي الصغيرة عند اختي وولدي مشى للسوايع وبنتي مشات للمدرسة صافي. انا جيت لهنا البوطه البنات ما بغيتش نمسحها، قلت تنقلي لهم شوية ديال الدنجال يجيو ثاني يلقاو الماكلة هكا معاهم. ايوا صافي غادي نكمل معاك اختي الروتين. الدار راه غتبان لك ملهيه مجموع الفراش، خصني غير نضرب تشطيبه هكا للدار، والبيت بيت نعاس عندي مجموع من الداخل جامعه، غنضرب غير تشطيبه ونسيق معاكم هنا. المهم اللي درتو في هذا النهار ان شاء الله غادي نشاركو معاكم. وصافي البنات زدت هنايا نيشان اختي للكوزينه، جبت البنات شوية ديال البطاطا، بقات عندي هذيك البطاطا البنات الصغيرة هي اللي جبت، ما بقاتش عندي بطاطا هكا كبيرة. المهم جبت داكشي اللي عندي في الثلاجة كاملة البنات هو اللي جبت دابا. نقيت البنات شوية ديال البطاطا، ولادي كيبغيو الفريز الصراحة، ماشي غير ولادي، وليدات كاملين الصغار اختي كيبغيو الفريز، كيموتوا على الفريز صافي. جبت هكا غادي نقلي لهم شوية ديال الفريز، ونقلي داك شوية ديال الدنجال البنات، وغندير لهم شليضه. المهم غنديروا اختي اللي قسم الله. هذا راه البنات غداو كاسكروط كما كنقولوا، حيت راه كلاو هما ومشاو للمدرسة، وجيت انا غير ولدي مشى للسوايع وختو مشات للمدرسة الصغيرة ما قراتش صافي البنات. وجيت هنايا كلاو هما ومشاو صافي. جيت انايا نيشان قلت غنوجد لهم هكا الماكلة باش منين يجيو اختي مع ديك الخمسة يلقاوني بعدا موجده لهم الماكلة، واخا يديروها هكا سكروطات ولا ياكلوا هكا بسميتو. المهم اهم حاجة انهم يلقاوني موجده لهم الماكلة. اختي كنبدا بالماكله البنات، هما هي الاولى ملي كيكونوا ولادي كيقراو، ما كنكذبش عليكم الماكلة هي الاولى كنبدا بها صافي. هنا راه كنت دخلت ودرت الماكينة تصبنات وحيدت اللي حيدت منها، وراه كما وريتكم في الاول يعني حيدت كما كنقولوا الكثير عليا صافي. ودزت اختي هنايا قليت شوية ديال البطاطا. هاد البطاطا البنات هذيك الصغيرة هذيك البيضة عرفتي كتجي واعرة يا البنات في القليان. البطاطا البيضة دابا هي ديال القليان صراحة صافي. قليت اختي دوك جوج قليات ديال البطاطا، وغادي ندير البنات هذاك الدنجال البنات باش ما يحمرش ليكم هكا في الماء. درتو انايا في قطعته ودرتو في البانيو، ودرت فيه سميتو، درت فيه واحد شوية ديال الخل البنات وشوية ديال الملحة، وخليته عرفتي خليته شي ساعة هكاك ديال المكانة، عرفتو جا بنين يا البنات. ها نتوما ما كحالش نهائيا، بقى هكاك بيض صافي. وجبت واحد البيضة انا هكا البنات كنقلي الدنجال، جبت واحد البيضة ودرتها هكا في البانيو، درت فيها شوية ديال الملحة وشوية ديال البزار، وطربتها اختي مزيان صافي. وغنبدا نقلي البنات عادي القليان اختي كنا كنعرفوا نقليوه، كندير شوية في البيض داك الدنجال كنديرو في البيض، وكنولي نعاودو في الفينو، النص درتو بالفينو البنات والنص درتو هكاك بلا فينو. المهم كما كنقولوا كنحاولوا ننوعوا ليهم البنات. بغيت نقول لكم البنات شكرا على كومونتيراتكم اختي الزوينين، وعلى تشجيعكم ليا، على دعواتكم اللي كدعيو معايا. الله يوقف معكم حتى نتوما يا ربي حبيبي، ويسهل عليكم اختي ويعطيكم ربي ما ناويين في خاطركم. سمحوا لي البنات ما حطيتش معكم هاد 3 ايام هادي يعني يوميا، والله البنات راني خدامه هاد الايامات وما نكذبش عليكم كنجي مهدوده يا البنات، يديا ما كنقدرش نهزهم. ماشي غنقول لكم راه ما كنقضيش، راه كنقضي، غير هو التصويره البنات راكم عارفين كيبغي شوية ديال الجهد وكيبغي الخاطر وكيبغي الوقت، انك تعطي وقتك هكا سميتو وتبقاي حاضيه مع الكاميرا. انا بعد شي مرات والله القسم البنات الا كندخل بجلابتي، كندخل نيشان خصني نوجد هكا للدراري ما ياكلوا، خصني فهمتوني، الا ما لقيتش بنتي دايرة شي حاجة خصني نبدا فيها من الباب. داكشي علاش ما شاركتش معكم. والخدمة ما نكذبش عليكم شي هاد 3 ايام تقريبا كاملة خدمتها، عرفتوا البنات. دابا راه كنمونطي لكم الفيديو بالليل، وحق الله الا كنهضر الا الهضرة كتعاود ليا من نواضري، بحال اللي نواضري اللي كيهضروا ماشي فمي. ايوا الحمد لله، اللهم لك الحمد. عواشركم اختي مبروكه، تعيدوا وتعاودوا باش ما تمنيتو ان شاء الله، بالصحيحه وطول العمر يا ربي والرزيق وبداك الشيء اللي كتمناو في خاطركم ليكم ولولادكم البنات. الله يكبر بكم، كتكبروا اختي بيا وكتدخلوا عندي، الله يجعلها لكم في ميزان الحسنات ديالكم. شكرا لكم اختي بزاف بزاف على الكومونتيرات الزويونين، على تحفيزكم ليا، على وقفتكم معايا. اي حاجة كديروها معايا البنات الله يجعلها ربي يحسبها لكم في ميزان الحسنات ديالكم. وبغيت نقول لكم البنات سميتو واحد الاخت مسكينه كانت قالت لي يا ربي راه العقل البنات والله ما كيبقى عندي. بعد شي مرات مثلا كنكون جالسة مفكرة ديك الحاجة كنجلس نمونطي اختي بحال اللي كتفورماطيني. المهم غنتفكر البنات ونقول لكم اختي، غنتفكر ونقول لكم انا رانا شوفوا البنات ملي كنكون كنمونطي معكم راه بحال اللي جالسة معكم وكندوي انا وياكم، ما كنبغيش نبقى نمونطي ونمسح نمونطي ونمسح. صافي اختي انا كنهضر تلقائية بداكشي اللي عندي في خاطري، هو اللي كنقولوا البنات. ما كنبغاش فهمتوني البنات، ما كنبقاش نعزل الكلمات ولا هذه خصها تقال ودي ما خصهاش تقال. انا اختي شعبية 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 شعبية، خصني نهضر معاكم كما كنقولوا بداك الشيء اللي انايا عايشاه. ما كيعجبنيش البنات التصنع، انا الصراحة الله انا كنت كنتصنع البنات كراش فين وصلت. كتقول لي اختي، كتقول لي انت بلديه. ايوا اختي الله يخلينا في صباغتنا، بنادم غيتكبر على من غيتكبر وغيتصنع على من. خرتها شبر وربعه الصبعان البنات، راه اللي غيدير شي حاجة يديرها غير وجه الله سبحانه وتعالى. تنطلبوا ربي الهداية وكنطلبوا ربي يغفر لينا ويتجاوز علينا يا ربي حبيبي. ويا ربي حبيبي الهداية من عندك، يا ربي حبيبي الهداية من عندك، وترزقنا باش نكونوا مع وليداتنا وتجعلهم لينا الذرية صالحه وتصلح حالهم يا ربي حبيبي، وتخليهم لينا ولهلات ادينا في ولادنا يا ربي حبيبي. هذا اللي كاين البنات. المهم هنا راني وجدت الغدا البنات وحطيته، لقيت البنات شليضه غير هو طفى ليا التليفون اختي، دابا راني حاطاه في واحد البليصه نشارجيه وكنصور به في نفس الوقت. صافي دخلت البنات هكا، عرفتوا البنات هذيك الشطابه اللي قلت لكم كيطيح لها شعرها، صافي حيدتها قرعت. عرفتوا البنات تسلات كاملة، وهاد الشطابه دابا اللي كنشطب بها كانت عندي، ولا عقلتوا واحد النهار راه قلت لكم تهرست ليا الخشبة وسط سميتو وسط الشطابه، وحطيتها البنات في السرجم بقات تما. منين مشيت داك النهار شطبت داك السرجم هكاك، حطيت الاريج دوك البونجات باش تجلس تما وانا نهزها، وسبحان الله ديك الخشبة مسخت ولات رقيقه. قلت لها اجي اختي اجي اجي، كنتي عضيعيني في الشطابه شاريها بالثمن. صافي البنات وانا نحيد هذيك الخشيبه وعاد لصقتها اختي، وما نقول لكمش التشطيبه هي لا متينة كضربي الضربة ما تعاودي موراها اختي. والله الا الاخرى البنات الا كانت مهبطه ليا كتفي، مع كانت خفيفة فيها دوك الشعيرات، ايوا ما نقول لكمش نضرب ونعاود نضرب ونعاود نضرب ونعاود. اليهودية كانت قاتلاني وانا ما عايقاش بها. ايوا المهم حيدتها هنا، راه دزت اختي درت اختي البقار ودرت شوية ديال الغنم درت اختي المزرعة، نشوف شوية بعويناتي. ايوا صافي خليت انا البنات كيعجبوني داكشي ديال الحيوانات والطبيعة، درتهم اختي في التلفازه. ودزت البنات هنايا عاوتاني هنايا راه كنت ملمطه البنات، لمط زعما كاين هادوك المخاد، ويلي لا المخاد طلامط البنات طلامط، ديش عليا رجعني النعاس. تلمطت البنات طليمطات وصافي، ورجعت المخدات في بلايصتهم وصافي. وغادي ندوز هكا شطبه على الدار كاملة البنات. انا شوفوا البنات انا ما غنجلس ناكل حتى كنسالي اختي، حيت ملي ناكل البنات صافي عظوماتي تيترخاو، ما تنبقاش البنات عندي الجهد فين نوقف. ما نكذبش عليكم، النهار اللي ما تنكونش كنخدم فيه، مثلا النهار اللي ما كنخدمش فيه كنكون مرتاحة فيه، نقدر ناكل ونوض نكمل داك الشغل اللي عندي. اما ملي كنكون البنات صافي تهديت شي شوية هكا بالخدمة، والله ما كيبقى عندي البنات الجهد، وحق الله ما كيبقى عندي الجهد حتى باش نهضر. صافي كنبغي غنحط راسي ونعس. صافي هنايا راني وجدت الغدا حطيته صافي زعما كاين قاديتو، ودخلت اختي هكا للدار، دوزت التشطيب على الصاله، اصلا الصاله عندي انا هكا زعما كيما ما مروناش، كندوزها عليها هكا باش كتبقى ليا الدار نقية البنات. راكم عارفين ملي كتبقاو تابعين شغلكم البنات راه ما كتديروش، ما كتراكموهمش عليكم. صافي وعاد انا خصني يدي بوحدي، راه خصني يدي ويدين الشغل، راه اختي جوج يدين برا وجوج يدين لداخل الحمد لله. المهم تزوجت البنات على بوس الدار حتى هي هكا تشطيبه. قلت لكم هاد الشطابه والله القسم البنات الا زينة. قلت لكم البنات واحد الاخت قالت لي مسكينه الله يسهل عليك كنت تشري aspirateur، قالت لي مسكينه ما مرة ما جوج في الفيديوهات، وراه عندي يا اختي، وراه عندي aspirateur، انا راني حاطاها غير فوق البلاكار ما كنستعملهاش البنات. راكم عارفين l'aspirateur فيها الجهد وفيها غواتها اكثر منها، وانا اختي ما كتبردش ليا، انا ما نكذبش عليكم ما كتبردش ليا البنات الغدايد، واخا صراحة سميتو ما كتبردش ليا الغدايد. وانا البنات راه عندي الماء والضو مشروك مع الجيران، يعني انا وجاراتي بجوج مشروك معاهم الماء والضو اختي، و l'aspirateur كتاكل البنات الضو. هادشي اللي كنسمع انا كيقولوا كتاكل الضو، ما نقدرش اختي نخدمها هي، ماشي زعما هما اللي غايقولوا ليا، راكم عارفين البنات ما خصنا اختي تقليد ديال شي حد، ما نديو اختي تقلد ديال شي حد. انا هذاك الشيء اللي كنخدموه هو اللي كيخدموه حتى هما نيت، فهمتوني البنات. مازال ال chauffe-eau ديال الضو البنات ما نقدرش نديرو هكا في الدار، والفران ديال الضو و l'aspirateur ما كنخدمهمش البنات. نقدر نخدم l'aspirateur ونشري فران ديال الضو نهار اللي نسكن في شي دار يكون فيها الضو ديالي بوحدي، فهمتوني البنات. ديك الساعة نستعمل داكشي اللي بغيت انايا في داري، هذاك الشيء اللي استهلكته غادي نخلصو. اما دابا البنات ما نقدرش نخدم، راه عندي يا حبيبتي aspirateur الله يسهل عليك. وهكاك البنات ما كنخدم لا aspirateur لا والو، والله الا البنات كيجينا الماء والضو غالي، حيت الجاره اللي الفوق عندها ال chauffe-eau ديال الضو، فهمتوني البنات. داكشي علاش كيجينا وقيله الماء والضو غالي. ايوا المهم هذا اللي كاين اختي. كما كنقولوا كنتقاتلوا اختي مع الوقت وتندقوا مع الوقت، الحمد لله. الله يرزقنا غير صحيحتنا البنات باش نكونوا مع وليداتنا، حيت ملي تكون الصحة البنات كتقدري ديري اي حاجة، اما ملي كتمشي الصحة اختي راه صافي ما تقدري تخدمي، ما تقدري تقادي وليداتك، ما تقدري ديري حتى شي حاجة. الله يرزقنا يا ربي حبيبي الصحة وطولة العمر حتى نكبروا دوك الوليدات. راه تنقول انا لو وقعت لي شي حاجة ولادي ما كاينش اللي يهزهم، ما نكذبش عليكم البنات، من غدا يصبحوا في الزنقة، حقاش كاين انا كاينه عندهم الله سبحانه وتعالى ومن بعدو انا دوك الوليدات كنتقاتل عليهم اختي، تندق على وليداتي، نطيح ونوض على ولادي، حتى حاجة ما كتجيني حشومه على ولادي. المهم كما كنقولوا كنوكلوهم طريف د الخبز الحلال، الحمد لله والشكر لله. هذه راه نعمه من عند الله سبحانه وتعالى، بحيث جينا اختي في واحد الوقت الله ييسر يا ربي، تلطف بينا وتلطف بالعباد ديالك يا ربي، وتصلح حالنا يا ربي. هادشي اللي كنطلب سيدي ربي. صافي البنات هنايا دزت اختي للكوزينه، ضربت لها حكه البنات، قالت لي اختي اما كي كتحكي هذيك الحكة واش انتيا حمقى؟ قلت لها علاش؟ قالت لي صافي راه الزليج راه حيت الزليج هذا البنات غير كدوزي عليه مي هكا كيولي كيبري. قالت لي ما كي كتحكي واش يسحب لك زعما كاين راكي كتحكي لشي واحد بالكيس. بقيت كنضحك قلت لها خصني صافي كنحس براسي انا ملي كنكون كنحك خصني نحس براسي كندير شي حاجة من قلبي. ايوا هادشي اللي رزقنا اختي به الله. المهم سمحوا لي البنات على هذا الفيديو، راه والله القسم عيانه، راني غير باغا نمونطي باش نشاركو معكم البنات، حيت غبرت اختي هاد اليومين ولا 3 ايام ما حطيتش، وما خصنيش البنات نغبر، راكم عارفين اختي ماشي في الصالح ديالي باش نغبر. Attention قولي يا كنزه، attention attention جمعي راسك، ماشي في الصالح ديالي البنات، راكم عارفين اللي كاين. كنبغي نجتهد في القناة ونحط داكشي، نشارك معكم داكشي اللي قسم الله. المهم شوفوا البنات القناة ديالي وديالكم، راكم نتوما كتعاونوني ملي كتبارطاجيو لي القناة، ملي كتتفرجوا في الفيديوهات، ملي كتقولوا لي كنزه مشاهده كاملة والاشهارات حتى هما، راكم كتمدوا لي يد المساعدة بلا ما تحسوا نتوما راه يجيب لكم الله كتفرجوا وكدوزوا الوقت، ولكن اختي راك كتساعديني بداكشي اللي كديري، الله يحسبها لك ربي في ميزان الحسنات ديالك ويوقفها لك ربي حبيبي خير قدامك يا ربي يا حبيبي. لكل وحده واقفة معايا، سواء بكومونتيرات، سواء بقليبات اختي، سواء بلايكات ديالكم البنات، الله يسهل عليكم، الله يسهل عليكم البنات. كندعي معكم من قلبي، والله يرزقكم داكشي اللي كتمناو في خاطركم. هذا اللي كاين البنات. المهم اختي هنايا صافي راني قربت لديك اللقطة اللي كتعجبني، صافي راني قريبه نحج. هنا دخلت اعزكم الله البنات للطواليت، ضربتها حتى هي اختي حكه، صافي حكيتها هكا، وخرجت اختي لل couloir، حليت داك الباب البنات الصغير، حيت عندنا ديك الحديدة كتشد هكا الغبرة، صافي حليت اختي هكا. وحكيت ديك العتيبه. المهم ما خرجتش البنات لبرا حيت شطبت الصباح الباب. وعندنا البنات واحد الباب الله يكتب السلامه، فين ما كانت شي ميكه تالفه على مواليها، فين ما كان شي كاغيط لو كيجيبوا الريح غير لبابنا نيت وكينعس مسكين تما. كاين حتى كنخرج لداك الباب الصقع انايا ونولي نشطبو. قلت لهم كون غير عيطوا ليا البلدية نمشي نخدم معاهم بعدا، كيما كان الحال يديروا لي la CNSS انا وولادي ونخدم نشطب، كنشطب الدرب كامل تقريبا. ايوا كونوا يدخلوني البلديه. ايوا صافي، كنخرج لو انا البنات داك الباب كنكرمو هذوك الحبيقات البنات اللي شفتهم محطوطين تما كاين. ايوا درت واحد الزبله تا ساليت وقاديت كلشي، وجيت نخرج، جيت نهز ديك الحديدة الصغيرة وننقلب داك الحبق. ايوا عرفتي، ستة كيهزوني وستة كيحطوني، ما كرهتش نشد راسي وندخلو للبيت ونعطيه قتله ديال العصا. مع راكم عارفين البنات داك التراب الاحمر كي جدام، حاطه دوك الحبيقات البنات، قلت غنخويهم من داك التراب ما صالحش، وقلت غنطلعهم عندك مول الحبوقه اللي قلت لكم عندنا الفوق، تنمشي ان شاء الله عنده وغنصور لكم. قلت غنطلع عنده ونقول له زرع ليا نيت هنا الحبق وقول لي كي ندير نقابلو، راه كنديه واقيلا كنجيفو بالماء ولا ما عرفتش كندير ليه، المهم ما تيصدقش ليا. قلت غنديرو دوك جوج حبيقات ونعزل داكشي اللي بغيت ونقول له زرعهم ليا في دوك الفيزان وقول لي يا خويا كي ندير نقابلو باش ما يضيعش ليا، حيت كنشريها البنات. واحد النهار شريت على 80 درهم ديال دوك الحبيقات وما صدقت ليا اختي حتى حاجة منهم، الله يكتب السلام. ونقيم سيك نعتني بهم ونخرجهم لبرا الشمس وندخلهم، حايره بهم وما بغاوش سبحان الله يصدقوا. صافي قلت غنطلعوا ليهم، هو اللي يقول لي شنو كاين. صافي البنات، هنايا راني سيقت اختي ال couloir، جرت ديك المياه ودخلت البنات هكا الكوزينه. انا شوفوا البنات، ملي كنكون كنقضي الشغل، صراحة البنات بكل اختي تواضع، شغلي متقون، ما تعاوديش مورايا نهائيا. والله البنات ما يتعاود، زعما الشقة ما يتعاودش مورايا. صافي كنعرف نقضي الشغل انا، فهمتوني؟ قولوا لي تاني انت على السقعه كتشكر في راسها. لا، تنقول لكم زعما كنعرف كنفيني داكشي، ما كنبقاش غادا داخله خارجه كل ساعة البلاصه. صافي مسحت داك البلاكار البنات من ديك الغبرة حيت راكم عارفين جاي على الباب. صافي ورجعتو لبلايصتو. واحد الاخت مسكينه سولتني قالت لي واش داك البلاكار كنزه شريتيه بالروايد؟ هذيك اختي راه غير طبله ديال الثلاجه، ملي كنت بدلت الثلاجة هذيك الطبيله ديال ديك الثلاجة الصغيرة اللي كانت عندي هي اللي درت تحت داك البلاكار البنات، والثلاجه الاخرى كنت خديتها بطبلتها، فهمتوني؟ اما هذيك غير طبله البنات بحال هذه اللي في الماكينة هي اللي دايرة انا تحت البلاكار، كنت دايرها البنات تحت داك البلاكار اللي في المتحف هذاك القهوي اللي دايرة فيه ديك السلعه. ولكن البنات ثقيل وتقبت ليا الرجل، صافي وحيدتها ودرت فوق منه غير هذاك البنات ديال الصبابط هو اللي حاطاه تماكين وصافي. هذاك راه ها تبان لكم غير طبله عادية ديال الثلاجة ودايرها انا في بلاكار باش ما نبقاش كل ساعة كنتعذب. ما شوفوا البنات، عيينا اختي، عيينا الرجا في الله، كنقلبوا غير على السهله. اي حاجة كتبغي تسهل علينا الماموريه كنبغيو نديروها. انا بعدا على نفسي اي حاجة كنعرفها تسهل عليا، مثلا الشقا ولا الجميع ولا شي حاجة في الدار كنديرها غير باش ما يكثرش عليا اختي الجميع ويتراكم عليا. صافي ما نكذبش عليكم، البوطونه الحمراء ديالي كتبقى شاعله ملي كيتجمع عليا الشغل كامل. صافي هنايا راه ساليت اختي، جففت، ريحه سانيكروا زوينه. ساليت سيقت اختي، واحد الريحة ديال سانيكروا البنات ما يمكنش، غزاله البنات هاد سانيكروا، فن فن فن، واحد الريحة كتبقى في الدار زوينه. المهم الدنيا عندي نقية، مسحت البنات هادوك، مسحت البوطه، صافي حيدت عليا المسيح ديال البوطه، قاديتو ونقيت الدنيا هنا كلشي مسحتو، السرجم اللي ماسح، هادوك الطرشيات غسلتهم البنات وعلقتهم تما، المويعنات اختي مغسولين، الرويحه في الدار كتحمق. صافي هنايا البنات صبنت هادو غنطلعهم ننشرهم، صافي وغادي نهبط بحالي، نهبط داك سميتو داك الموكيط، ولكن ما غاديش نفرشو تنشفوا ليا هادو ونفرشهم زعما كاين هكا نقيين كاملين. ايوا هذا اللي كاين. المهم داكشي اللي غندير البنات في نهيري غادي نشاركو معكم في العشية. دابا راه العشية البنات، راه تشوفوا الشميشه هبطات. دابا غادي نجلس اختي نرتاح شي شوية، نرد الروح في راسي، نمشي ننشر هادو ونرجع اختي الروح في راسي شي شوية، وديك الساعة اللي خرجت راه غنشارك معكم فين ما مشيت البنات. صافي البنات هنا اختي ساليت ومشيت حطيت الغدا، درت لهم داك شوية الدنجال كنوريه لكم البنات. هذاك اللي جاب البيض جا واعرة البنات، شوفوا الفريزه اختي شحال خلاو ليا فيها، قليتها البنات تبارك الله زوين بزاف زعما، ولكن اختي راكم عارفين الدراري نقب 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 تسالاو. هنايا خبيزه اختي ديال الدار، صافي وشوية ديال الدنجال، درت لهم شليضه ودرت معاها الطونه البنات، هادشي اللي قسم الله. هذا هو الفيديو ديال هذا النهار هذا البنات، نتمنى يعجبكم اختي. ما تنسينيش غير من like، الله يسهل عليك، وال partage اختي، بارطاجيو لي القناة البنات، الله يكبر بكم. عارفاكم اختي كديروا معايا اللي في جهدكم، الله يسهل امركم البنات. الفيديو الجاي ان شاء الله، وتهلاو في راسكم. شكرا لكم بزاف.